من الفضائية الإريترية نحييكم ونقدم لكم نشرة مفصلة للأنباء معكم فيها عبد الوهاب محمد أمان، والبدء بأهم وأبرز العناوين. إحياء يوم الشهداء بفخر واعتزاز. مسيرة الشموع في أحياء لذكرى الشهداء. شباب عنسبة يزورون الدفاعات والجبهات بمناسبة ذكرى 20 من يونيو. إيران تعلن سقوط طائرة مسيرة أمريكية. الرئيس الصيني يجري مباحثات مع زعيم كوريا الشمالية. الكشف عن المتورطين بإسقاط الطائرة الماليزية. مرحبا بكم. يحيي الشعب الإريتري في الداخل والخارج ذكرى الشهداء الأماجد الأبرار بتنظيم برامج وفقرات تمجد مكانة الشهداء وتعزز تضحياتهم، ويتعهد الجميع لتنفيذ وصاياهم. وفي العاصمة أسمرة جرى الاحتفال في مقبرة الشهداء. لمزيد من التفاصيل نتابع في سياق التقرير التالي بصوت الزميل أمير عثمان. تم إحياء 20 من يونيو صباح اليوم في مراسم جرت بمقبرة الشهداء بأسمرة، وجرت مسيرة أقدام بمشاركة الرئيس سياسة أفورقي وكبار المسؤولين في الحكومة والجبهة ورجال الدين والدبلوماسيين العاملين في البلاد، ترافقهم المارشات الموسيقية والطلاب الحاملين للأزهار من شارع الشهداء حتى مقبرة الشهداء بأسمرة. ووضع الرئيس سياسة أفورقي وسكرتير الجبهة الشعبية للديمقراطية والعدالة السيد الأمين محمد سعيد. وقائد هيئة الأركان الفريق فيليب أوسولد يوهانس. ورئيسة الاتحاد الوطني للمرأة السيدة تخا تسفا ميكيل. وحاكم الإقليم الأوسط اللواء رمضان عثمان أولياي أكاليل الزور على نصب الشهداء. وقال الرئيس إسياس أفورقي في الكلمة التي ألقاها: إن شهدائنا يمثلون العامل المضاعف لموارد وقوة الوطن ببطولاتهم وتضحياتهم الغالية، وغيروا معادلة قوى غير متكافئة لصالح قوى الاستقلال. وأوضح بعد الاستقلال أيضا أظهروا بطولات للدفاع عن السيادة تمثل مساهمة لا مثيل لها في سجلات تاريخنا الوطني والتقدم لمسيرة أمتنا. وذكر بأن خارطة الطريق لبرامج التنمية التي تم ذكرها في احتفالات الاستقلال بوضع الاعتبار للتطورات الدولية والإقليمية والمحلية لا تتطلع إلى الأمام وحسب، بل تشمل برامج تهدف تعويض الفرص الضائعة. ولتحقيق ذلك يتطلب رأس المال البشري المنظم بكفاءة مع تجنب الأنانية وحب الذات والمثابرة، ويعني ذلك العودة إلى القيم التي أورثها لنا الشهداء. وشهدت المناسبة مناشط ثقافية وفنية عكست بطولات الشهداء واعتزاز الشعب الإريتري بشهدائه. أحيا الشعب الإريتري ذكرى شهدائه الأبطال مساء أمس 9 من يونيو بإضاءة الشموع.
وفي أسمرة نظمت مسيرات شموع انطلقت مصحوبة بالمارشات الموسيقية من مكتب هيئة الاتصالات إريتيل وصولا إلى ساحة الفاتح من سبتمبر، حيث خاطبها حاكم الإقليم الأوسط اللواء رمضان عثمان أولياي. وقال اللواء رمضان عثمان أولياي إن ذكرى 20 من يونيو هذا العام يحتفى بها في مرحلة استثنائية دخل فيها الشعب الإريتري مرحلة السلام والتعاون وتحقيق ثمرة تضحياته الغالية، ودعا للعمل المضاعف لتمجيد شهدائنا الأبطال بالعمل والنماء. وتخللت المسيرة تشمع فعاليات فنية تعكس عظمة المناسبة. قدم وفد إريتري عالي المستوى الذي ضم وزير الشؤون الخارجية السيد عثمان صالح ومستشار الرئيس السيد يمان قبراب تعازي الرئيس سياس أفورقي لرئيس وزراء إثيوبيا الدكتور أبي أحمد بوفاة والده. وشكر رئيس وزراء إثيوبيا أبي أحمد في اللقاء الذي جرى أمس الأربعاء في أديس أبابا شكره للمواساة والتعاطف للرئيس سياس أفورقي وشعب وحكومة إريتريا. وأكد الدكتور أبي أحمد على استعداد من جانبه وحكومته للدفع بعملية السلام في كافة المجالات. وشارك الوفد الإريتري في الحملة الخضراء لأديس أبابا في مراسيم التشجير التي جرت في مقر رئيس وزراء إثيوبيا. وقال مستشار الرئيس السيد يمان قبراب لوسائل الإعلام الإثيوبية أن الاتفاق السلام والصداقة الموقع العام الماضي بين البلدين يعكس الخطوة الشجاعة للقيادتين ورغبة الشعبين، وحقق تقدما كبيرا في غضون العام. من ناحية ثانية قال رئيس وزراء إثيوبيا أبي أحمد في الرسالة التي بعثها بمناسبة 20 من يونيو يوم الشهداء إن الوطن يتحقق بثمن الدم والعظام وليس بشيء آخر، ويتعلق ببناء الوطن وحمايته بتقدير الشهداء، وأن الشعب الذي ينسى شهداء الأمس لن يكون له أبطال اليوم وغدا، موضحا تقديره باعتزاز شعب وحكومة إريتريا بشهدائه. نظم الشباب العامل في إقليم عنسبة بمناسبة ذكرى العزة والكرامة ذكرى الشهداء الأبرار مسيرة أقدام في الفترة من 16 وحتى 19 من يونيو الجاري إلى جبهات ودفاعات إلى برعد وجوفة وعونة والحلحل ورورا منسع ومسحليت وقنفلوم التاريخية. وحفلت المسيرة التي شارك فيها 1800 شاب برامج وفقرات فنية وثقافية تمجد معجزات وبطولات الأبطال. وأوضح حاكم إقليم عنسبة السيد علي محمود بشأن المعركة الحامية التي خيضت في العام 1975 في منطقة قنفلوم والبطولات الإعجازية التي أظهرها المناضل في تلك المعركة، مشيرا بأن انتصار نضال الشعب الإريتري التحرري الذي جاء بقيم الصمود والاستعداد للاستشهاد وكذلك تناغم وتناسق المناضل والمواطن. في غضون ذلك قدم المسؤولون في الحكومة بما فيهم قادة الجيش والمناضلون القدامى توضيحا مفصلا حول معجزات وبطولات الشهداء الأبطال، فيما قدم السكان منطقة عونة توضيحا مسهبا فيما يتعلق بمجزرة عونة الجماعية. من جانبه قال سكرتير الجبهة الشعبية في الإقليم السيد رزيني أدوناي أن قوة الجبهة الشعبية تكمن في قوة الشباب، وأن تاريخ الجبهة الشعبية هو كذلك تاريخ الشباب الوافي، داعيا إلى توريث التاريخ البطولي للأجيال الحالية والقادمة وإبرازه أكثر بالتنمية. كما قام المشاركون في المسيرة بنفير في مقبرة كرن للشهداء وقدموا دعما ماليا وعينيا لأسر الشهداء وأبنائهم حسب مناطقهم. كما قدم مسؤول الشؤون السياسية بالجبهة الشعبية السيد يمان قبراب في 18 من يونيو توضيحا مفصلا للشباب العامل في إقليم عنسبة بمنطقة قنفلوم في إطار المسيرة المنظمة تركز حول الأوضاع الراهنة وأحد الشباب لتنفيذ أمانة الشهداء وإضاءة شعلة الشهداء الأماجد. أحيا الإريتريون المقيمون في الرياض وجدة بالمملكة العربية السعودية ودبي الإماراتية وأديس أبابا الإثيوبية ذكرى 20 من يونيو يوم الشهداء الأبرار بإضاءة الشموع وتنظيم برامج أخرى تمجد عظمة المناسبة. وأشارت المعلومات الواردة من الرياض إلى أن الآباء وأبنائهم المشاركين في البرنامج تبرعوا لصالح صندوق أمانة الشهداء ب 27667 ريال سعودي. وألقت القائمة بعلامة السفارة الإريترية في المملكة العربية السعودية السيدة ويني قبرزقيه بهير كلمة أوضحت فيها بأن 20 من يونيو هو يوم مجد يجدد فيه العهد لتنفيذ أمانة الشهداء الأبرار، وعليه تعد إعالة ورعاية أسرهم واجب وطني. من جانبه قال رئيس الجالية الإريترية بالرياض وضواحيها السيد عبد الرحمن إمام أن 20 من يونيو يوم الشهداء هو يوم عظيم يذكرنا بالاستشهاد المدفوع لحماية السيادة الوطنية والتحديات الصعبة التي مررنا بها،
وهو يوم نجدد فيه عهدنا ونعزز مرة أخرى وفاءنا لبناء وطن مزدهر ومتطور باتباع أثر الشهداء الأبطال الذين ننعم بنورهم. في غضون ذلك حيا المواطنون المقيمون في جدة بالمملكة العربية السعودية ذكرى الشهداء بإضاءة الشموع وتنظيم برامج ثقافية وفنية. وقد خاطب الحضور قنصل إريتريا بجدة وضواحيها السيد صالح سابق قائلا أن الاستقلال والسيادة أكدت بالاستشهاد، وأن 20 من يونيو هو يوم عظيم نذكر فيه شهدائنا بفخر واعتزاز، داعيا الحفاظ على السيادة الوطنية وتنفيذ أمانة الشهداء. هذا وقد قامت أعضاء الاتحاد الوطني للمرأة فرع جدة بالتبرع بمبلغ 3000 ريال سعودي دعما لصندوق أمانة الشهداء، فيما تعهد الحضور والاتحادات والمجموعات بكفالة ورعاية 92 أسرة الشهيد. وقد تفاوتت الرعاية من رعاية أسرة واحدة إلى رعاية 10 أسر. وفي البرنامج الذي نظمه الإريتريون المقيمون في الإمارات العربية المتحدة في 19 من يونيو الجاري، ألقى قنصل إريتريا في دبي وشمال الإمارات السيد محمد محمود سليم كلمة أوضح فيها بأن كفالة أسر الشهداء ليست مهمة تترك للحكومة فقط، مشيرا إلى ضرورة تعزيز مساهمة كافة المواطنين وإنجاح البرامج الوطنية. من جانبه قال الرئيس الجليل الإريتريا في دبي وشمال الإمارات العربية المتحدة السيد عبد القادر محمد سعيد أن السلام الذي ننعم به كمواطنين ثمار استشهاد الأبطال، منوها إلى ضرورة العمل الفاعل الموحد. في غضون ذلك أفادت المعلومات الواردة أن الإريتريين المقيمين في أديس أبابا والمندوب الإريتري الدائم في الاتحاد الإفريقي ومفوضية التنمية الاقتصادية بالقارة الإفريقية أحيوا ذكرى 20 من يونيو بإضاءة الشموع. قدم دعما ماليا وعينيا بتعاون إدارة مديرية قديف ووزارة العمل والرعاية الاجتماعية لأسر الشهداء المحتاجين بمناسبة 20 من يونيو يوم الشهداء. وقدم الدعم المقدم طوعية ل 43 أسرة شهيد بحضور مدير مكتب وزارة العمل والرعاية الاجتماعية في الإقليم الأوسط ومديرة مديرية قديف. وأوضحت الأسر المدعومة ومقدمي الدعم أن المبادرة تعكس تمجيد الشعب الإريتري لشهدائه. في غضون ذلك قال مسؤول وحدة الرعاية الاجتماعية في الإقليم الأوسط السيد سيوم عقبة ميكيل لوكالة الأنباء الإريترية إيرنا أن مصروف إعالة الشهداء يقدم باستمرار منذ إقراره في شهر يناير عام 2004. وقد تم تقديم أعالة بأكثر من 63 مليون نقفة ل 23,044 أسرة شهيد من شهر يناير عام 2018 وحتى يونيو عام 2019، إضافة إلى مبلغ 1,200,000 نقفة لأسر الشهداء المحتاجة. وقال أن الإعالة كانت تقدم في السنوات الماضية مباشرة بوزارة العمل والرعاية الاجتماعية، لكنها تقدم من عام 2016 لأسر الشهداء عبر مؤسسة التأمينات الوطنية، مشيرا لتقديم الإريتريين في الداخل والمهجر الدعم المالي والعيني. وذكر بأن وزارة العمل والرعاية الاجتماعية تقدم التدريب المهني لأسر الشهداء وأبنائهم وتأهيلهم نوعيا، وتقدم هذا العام تدريبا لقيادة السيارات ل 162 من أبناء الشهداء. بمناسبة 20 من يونيو في إطار فعاليات إحياء الذكرى، شهدت واجهة مبنى وزارة التعليم بشارع الحرية في 19 من يونيو عرض فيلم وثائقي يبرز التاريخ البطولي للإريتريين خلال 100 عام. واشتمل العرض الذي نظم بعنوان التطور الجماعي المستدام يتطلب فهم مشترك على عرض يسترد بالعودة إلى 100 عام التاريخ الإريتري البطولي وشهادات المشاركين في المهمة. وفي التوضيح الذي أدلى به معد العرض الفنان التشكيلي جدي جبر ميكيل وكالة الأنباء الإريترية إيرنا أن العرض يجري مواصلة للعروض المقدمة عاما إثر آخر بمناسبة 20 من يونيو ذكرى الشهداء الأبرار، ويوضح لتعزيز فهم جيد لجيل الشباب عن تاريخ الاستعمار وبطولات ومعجزات الشعب الإريتري وآفاق السلام الجديدة بحكمة. وعكس العرض الذي شهده جمهور غفير التاريخ الذي سطره الإريتريون في العهد الإيطالي والبطولات التي تحققت في معركة عدوى والجرائم البشعة التي نفذت على الإريتريين والتي تمثلت في قطع الأيادي الإريتريين، وكذا الأحداث التاريخية التي تسرد بطريقة خاطئة. فاصل قصير ونعود وإياكم والأنباء على الصعيد العالمي. ذكر التلفزيون الإيراني أن الحرس الثوري الإيراني أسقط طائرة تجسس أمريكية مسيرة اخترقت المجال الجمهورية الإسلامية.
وأضاف أن هذه الطائرة المسيرة وهي من طراز جلوبال هوك تم إسقاطها بنيران الدفاع الجوي للقوة الجو فضائية للحرس الثوري في محافظة هرزمكان جنوب إيران، إلا أن التلفزيون لم يعرض أي صور للطائرة. وقال الحرس الثوري الإيراني أن في إسقاط الطائرة رسالة واضحة للولايات المتحدة. ونقلت وكالة رويترز عن مسؤول أمريكي قوله أن الطائرة تابعة للبحرية الأمريكية. قالت وسائل إعلام صينية رسمية أن الرئيس شي جين بينغ أجرى محادثات مع زعيم كوريا الشمالية كيم جون أون في بيونغ يانغ خلال زيارة دولة تستغرق يومين. واستقبل كيم ومسؤولين كبار آخرون الرئيس شي لدى وصوله إلى العاصمة الكورية الشمالية ليصبح أول زعيم صيني يزور الجارة منذ 14 عاما. ولم تذكر وسائل الإعلام القضايا التي بحثها. وانتظر الزعيم الصيني قبل القيام بهذه الزيارة معرفة تطورات الملف النووي الكوري الشمالي الذي أثار على العلاقات التاريخية بين البلدين. وإشار إلى أن هذه الزيارة تأتي في الوقت الذي توقفت فيه المفاوضات النووية بين زعيم كوريا الشمالية كيم جون أون والرئيس الأمريكي دونالد ترامب بعد انهيار قمة ثانية بينهما في فبراير. اتهم المحققون الدوليين في حادث إسقاط الطائرة الخطوط الجوية الماليزية عام 2014 4 أشخاص بارتكاب الحادث. وبحسب مصادر صحفية فإن المتهمين هم 3 روس وشخص أوكراني، وجميعهم كانوا يقاتلون من أجل انفصاليون تدعمهم موسكو في شرق أوكرانيا عندما أسقطت الطائرة فوق المنطقة في عام 2014. وألمحت الصحيفة إلا أن الباحثين من فريق التحقيق المشترك بقيادة هولندا حددوا هوية هؤلاء الرجال خلال مؤتمر صحفي. وسقطت الطائرة الخطوط الجوية الماليزية عام 2014 فوق الأراضي التي سيطر عليها الانفصاليون المدعومين من روسيا في شرق أوكرانيا أثناء نقلها من أمستردام إلى العاصمة الماليزية كوالالمبور. يذكر أنه تم تشكيل فريق تحقيق مشترك في عام 2014 من قبل أستراليا وبلجيكا وماليزيا وهولندا وأوكرانيا للتحقيق بشكل تعاوني. لجأت الشرطة في جنوب ولاية كاليفورنيا الأمريكية إلى التكنولوجيا بهدف مكافحة الجريمة من خلال استخدام إنسان آلي روبوت في الشوارع لتكون هنالك عين ساهرة على الأماكن العامة. وأطلق على الإنسان الآلي اسم HP روبكون، وهو آلة تعمل اعتمادا على بيانات ذاتية. وقدم قسم شرطة باركارتن هوتن الروبوت رسميا للخدمة. والروبوت مجهز بكاميرا تصوير من فئة 360 درجة، وينتظر أن يستخدم في مراقبة الحدائق العامة والبنيات داخل المدن. وسيكون الروبوت قادرا بذلك على إرسال الأشرطة المصورة إلى مقرات الشرطة بهدف تسهيل استجابة الشرطة للنداءات بطريقة آمنة وسريعة. كمان HP روبكوب قادر على السير على جانب المسالك المترجلين. انتهت النشرة وإلى اللقاء.